السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في خبر عاجل، ثمن المحروقات اللي هو بالدارجة ثمن l'essence وثمن المازوت في جميع ستاسيونات المغرب غادي يهبط ابتداء من اليوم. هذا الانخفاض اللي تيشكل واحد المنعطف إيجابي خاصة في الاقتصاد. كما تنعرفوا بأن ثمن المازوت وثمن l'essence اللي هو تيشكل واحد الحجر الأساس خاصة في كل ما هو اقتصادي، في كل ما هو له علاقة بالإنسان المغربي والحاجات اليومية ديالو. وهذا الانخفاض اللي جا من السوق العالمية، حيث أن ثمن المحروقات هبط بواحد الشكل كبير، الشيء اللي غادي يعود بواحد النفع كبير على المواطنين المغاربة. وإن شاء الله نتمناو بأن هذا الانخفاض يكون مرات متعددة. باش توصلوا بأي جديد المرجو منكم الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك، وشكرا لكم. إلى اللقاء.